السلام عليكم البنات، السلام عليكم صحاباتي الزوينات. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نحضر معكم pasticcio ديال الدجاج. غادي نقي هاد البطاطات ونقطعهم ونتلاقى معكم. وهنايا البنات، من بعد ما قطعت البطاطا غادي نرش عليها شوية ديال الملحة باش تجي بنينه. صافي، وهنايا اللاطه ديالي دهلتها بالزيت حيت انا الفريت ما غاديش نقليها، غندخلها للفران. صافي حتى طيب ونتلاقى معكم نكملوا المراحل ديال ال pasticcio. دابا البنات هنايا غادي ناخذوا طريفات ديال الدجاج، غادي نشحرهم في زويته مع شوية الملح وشوية البزار. دابا نديرو شوية ديال الزيت، صافي، وغادي نديرو هاد الدجاج ديالنا يتشحر. ندير شوية البزار، غير شوية، وشوية الملحة حيت الدجاج مغسول بالملحه، ما نكثروش. صافي، وغادي نخليهم يتشحروا ليا مزيان. ودابا البنات غادي ندوزو باش غادي نحضروا هاد الصوص هادي بحال البيشاميل، ولكن انا ما كنديرش فيها الزبدة. sauce béchamel ولكن كندير فيها الفرماج في بلاصة الزبدة، كتجي لذيذة بزاف. عندي نص لتر الحليب، عندي 3 المعالق كبار ديال الدقيق الابيض، وعندي 3 ديال الفرماجات، وعندي فص ديال الثوم. من بعد ما درت الحليب غادي نضيف الدقيق، وغادي نضيف عليه دريس ديال الثومه. صافي، وغادي نضيف هذوك الفرماجات وشوية الملح وشوية البزار، نطحن كلشي. ها هو الخليط ديالي من بعد ما طحنته. دابا غادي نوضعه فوق النار وغادي نبقى نحرك فيه حتى يتقال ليا. دابا غادي نزيد فيه واحد الرشيشه ديال الزعتر، غير شوية، كيعطي واحد اللذة زوينة بزاف. وصافي، ها هو البيشاميل ديالي وجد. دابا غادي ندوزو باش غادي نحطو هذا الشيء هذا، وغادي ندريسيوه في الطويجنات ديالنا. ها هي الفريته البنات من بعد ما طابت. ها هو ستيك، وهنايا عندي لانشون، هنايا عندي هذا الفرماج الموتزاريلا محكوك، وهنايا عندي هذا الفرماج الشيدر، وها هو البيشاميل ديالي. دابا غادي ندوز باش غادي نبدا نحط في هذوك الطويجنات. دابا غادي ندير البيشاميل هو الاول. البنات جربوا هاد البيشاميل، هادي راه كتجي خطيرة. انا كنعوض الفرماج هذاك الفرماج بالزبده، وكندير فص ديال الثومه والزعتر، وهذاك المزيج ما بين الزعتر والثومه راه كيعطي واحد اللذة اللي خطيرة بزاف، كتجي زوينة بزاف بزاف. غير جربوها على حسابي. صافي، كندير الطبقة الاولى ديال البيشاميل من التحت، كندير هنايا الفريت، غادي نزيد عليها، غنزيد la dinde، وغادي نزيد طبقه اخرى ديال الفريت، وغادي نزيد لانشون. هذا كيبقى اختياري، الا ما بغيتوش ديروه ما ديروهش. وغادي نزيد البيشاميل، غادي نزيد ال fromage هذا موتزاريلا. دابا غادي نديرو هذا ال fromage cheddar. صافي دابا البنات غادي نكمل الطويجين الاخر حتى هو وندخلهم للفران ومن بعد نتلاقاو. وها هو ال pasticcio ديالي وجد البنات، راه كيجي زوين بزاف، غير جربوه على حسابي. هانتوما شوفوا ليا التعليكه كيفاش كيجي، راه كيجي زوين تبارك الله ما شاء الله، راه باقي سخون يلا خرجته من الفران. كنتمنىكم ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة هذه اللي عطيتكم. يلا بسلامه عليكم، ما تنسونيش من les likes والتعاليق ديالكم الزوينة. الى فيديو قادم ان شاء الله.